ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا كلنا سمعنا عن التحديث الجديد بتاع اليوتيوب اللي هيكون في سنة 2027 شهر 2. بدل 4000 ساعة هيبقى 8000 ساعة عشان تحقق الربح، وبدل 10 مليون شورتدز هتجيب 20 مليون مشاهدة على الشورتدز، وهو ال1000 سبسكرايب. طيب الموضوع كده ابتدى يبقى صعب قوي قوي قوي، لان في ناس اصلا ما بتقدرش تحقق ال4000 ساعة وبتشوفهم ان هم كتير جدا، وخلاه 8000 ساعة. طيب النهاردة سريعا، لان احنا دلوقتي في ميعاد الفيديو ده في شهر 8، فاحنا في اواخر 8 النهارده 17 18 8، فمعاك 9 10 11 12 واحد، وفي واحد اتنين، يعني قدامك 5 شهور. في واحد اتنين هيبتدي الموضوع يبقى صعب جدا. طيب ايه اللي احنا عايزين نعمله النهارده؟ عايزين نوريكم تجيبوا ال 4000 ساعة بسرعة جدا ازاي، ويلا نبدأ الفيديو ونشوف هنعمل ده ازاي. في البداية كده يا شباب هنكتب على الفيسبوك، محدش طبعا ما عندوش فيسبوك، فهنخش نكتب على الفيسبوك دعم قنوات اليوتيوب. تمام، دي اول طريقة، يعني هي دي مش الطريقة الوحيدة، انا هوريكم كذا طريقة تعملوها. هتلاقوا قنوات كتير دعم قنوات اليوتيوب. بصوا مثلا هنا في قناة 19000 عضو، وفي قنوات، يعني لو عملت عرض الكل كده، في قنوات بتبقى 19000 مثلا، سيبك من الحاجات الصغيرة، 17000 ايه، 127000 زي ما انتم شايفين كده، 91000. طيب انت قصدك ايه وايه اللي انا اعمله؟ بص يا شباب، انا دي حاجة صدقوني انا عن نفسي عملتها. بخش بدوس انضمام للقناة، وبلاقي ناس رافعة فيديوز، طبعا بيرحبوا بيك صدقني وبيقبلوا على طول وكل حاجة. بخش برفع الفيديو بتاعي، باخد الفيديو بتاعي كوبي وبحطه على القناة هنا، وبكتب عليه عنوان انا مثلا عامل محتوى تعليمي، فبخش اقول الفيديو ده يخليك تحقق ال 4000 ساعة. بيجيب مثلا، يعني قناة هنقول بالمثال ان دي قناة 127000، مش هيجيب لك 1000 من ال 127، هيجيب لك. تمام، هتخش بقى تعمل كده في كل القنوات، كل القنوات ارمي على قد ما تقدر، ارمي الفيديو بتاعك انت خلصته ورفعته. حاول لو سمحت، عشان الطرق اللي جايه محتاجه ده قوي، حاول تخلي وقت الفيديو ما ينزلش عن 8 دقايق خالص. يعني اقل فيديو ليك يكون عباره عن 8 دقايق او 12 دقيقه. ليه؟ هتعرف ده دلوقتي حالا، عشان عدد الساعات 4000 ساعه دول مش قليلين خالص. طيب لو هو مثلا 8 دقايق ودخلك في اليوم من هنا 1000، زي ما انا قلت لك دلوقتي، اخش لك 1000 مثلا في اليوم من الناس دي كلها. انا حصلت معايا يوم دخل لي 500، يوم دخل لي 200، يوم دخل لي 700، يوم دخل لي 1000، على حسب قوة الفيديو بتاعك عاملة ازاي، وهتقدر تسحب الناس ازاي، والعنوان اللي انت هتكتبه على البوست اللي انت هتنزله هيكون عامل ازاي. هل الناس محتاجة تخش الفيديو ده وتسمعه؟ خلي بالك ان معظم اللي هنا يوتيوبر مبتدئين، فانا عشان قناة تعليمية فبنزل مثلا اعمل كل يوم $100. انا عندي فيديو كده وهو حقيقي، لو رجعت لبداية القناة هنا اللي انت فيها دي هتشوف ان انت تقدر تعمل كل يوم $100. فالعنوان ده شد الناس جدا. هل انا بكدب عليك؟ لا، ما بكدبش، هو صح، بس هو انا اديتهم الحاجه اللي هم عايزينها. ابتديت ان انا اعمل القناه دي على الفيديو ده، اديتك الحاجه اللي انت عايزها، عايز الربح، عايز الفلوس الكتير، طب ازاي؟ خد اهو. فالعنوان شد الناس دخلت كملت الفيديو انتشر وعمل فايرل. ليه؟ لان هم كملوا الدقائق بتاعته. بمعنى كده انك ما تكتبش عنوان غير صادق فيه. يعني ما تقولش مثلا خش الفيديو ده هتحقق $100 في اليوم،
وانت عايز الناس تتفرج. طب فين هيتفرج اول دقيقة، اول نص دقيقة، اول كام ثانية يلاقيك بتكذب، مفيش اللي انت بتقوله، او مفيش اصلا الفيديو ده نهائي، وطلع فيديو بتاع حيوانات، فيديو طبخ، فيديو. طب انت كاتب كده ليه؟ هيقوم خارج بوظ لك الفيديو خالص. خلي بالك من النقطة دي كويس. الفيديو بتاعك لو هو دخل الشخص وقعد فيه كام ثانية وخرج، هو بوظهولك، مش خليهولك ينتشر. الفيديو بتاعك عشان ينتشر على الأقل، على الأقل أقل حاجة لازم الشخص اللي دخل الفيديو يقعد لربعه، لنصه. لو كمل الفيديو للآخر يا سلام، ده اليوتيوب هيحبك جدا، هياخد الفيديو بتاعك ده هيرشحه لناس كتيرة قوي. لاني خلي بالكم يا شباب، مثلا انا عندي قناة عليها 50,000 سبسكرايب، لما بخش الاحصائيات بتاعتها بلاقي ان هو اليوتيوب نفسه لما باجي ارفع فيديو بيودي الفيديو للناس الغير مشتركين في القناة. فاهمين يعني ايه غير مشترك في القناة؟ يعني حضرتك مشترك، ممكن ما يظهرلكش من اول الناس، ما يرشحولكش انت اول الناس، بيرشحوا للناس الغريبه الاول، وبعديها ممكن بيوم 2 3 يبعت لك ايه الفيديو، يقول لك ده مايكل كيني نزل فيديو جديد. تمام. فخلي بالكم من المعلومه دي كويس، بدل ما تبوظ الفيديو، بدل ما تخلي سوري الفيديو بتاعك كويس، انت كده هتبوظه لو عملت دي بطريقه غلط. دي اول حاجه. طيب ايه تاني حاجه اقدر اعملها؟ وليه بتقول لي الفيديو يكون من 8 دقايق لحد 12 دقيقه؟ ايه الفكره؟ الفكره يا باشا، مثلا تعالى بالمثال نخش فيديو زي ده كده. بالمثال انا عايز اقول لك ان حضرتك مثلا هت يكون عندك، انا مش عايز صور اشخاص، مش عايزين اخر الفيديوز كده مثلا. تمام جدا. هتخش هنا على الاعدادات، هتعمل كده احنا عايزين 10 اشخاص. ليه 10 اشخاص؟ والدك، والدتك، اخوك، اختك، مراتك، صاحبك، اي حد. مش هتعرف تجمع 10 اشخاص في حياتك؟ مفيش 10 اشخاص يساعدوك في حياتك؟ لا في. هتقوم من عندهم هتقول له ايه يا باشا، بص كأنك بتسمع اغنية بالظبط على الساوند كلاود مثلا او اي حاجة، 144 كواليتي. تمام. وهتيجي عند سرعة الفيديو بدل ما هي واحد تنزلها 45. بمعنى ايه؟ بمعنى ان لو الفيديو ده ساعة، هو الفيديو ده 54 دقيقة، قول ساعة، ناقص له 6 دقايق الا، قول ساعة. لو هو ساعة وانا كشخص اتفرجت عليه 25، نضربها في 4 يبقى انا لوحدي عملت 4 ساعات. فهمت حاجة؟ ليه بقول لك قدم في وقت الفيديو؟ طب هل هي دي محتسبة؟ اه طبعا. هل دي هتنزل لي في الاحصائيات ان هي مش حاجه مخالفه ولا انا بقى؟ لا طبعا، لا مش مخالف خالص. بس على قد ما تقدر، او مش على قد ما تقدر، حاول ما تعملش ان انت تفتح من الراوتر اللي انت منزل من عليه الفيديوز خالص وتشغله. يعني ما تقولش ايه لا ده انا هجيب موبايل تاني وافتح من على نفس الاي دي بتاعي، لا خطأ، خطأ. اوعى تفتح من على الراوتر اي موبايل تاني او في نفس الزونة بتاعت الشقة اللي انت فيها او اللي انت منزل منها. خلي حد مثلا بعدك بشارع صاحبك، خد الموبايل ده واشحن كارت صغير جدا، وروح الشارع اللي وراك كأنك قاعد على كافيه ولا حاجة، او القط واي فاي من الكافيه من اي موبايل اخر، وشغل الفيديو بنفس الطريقة اللي انا وريتها لك ال 25 دي. تمام. يبقى انت كده معاك طريقتين. لو انت عملت فيديوهات، اعمل مثلا فيديوهات تتشاف، واعمل فيديوهات ليك تشتغل عليها لو انت عندك ال10 اشخاص. يعني ايه؟ يعني فيديوهات تنزلها هنا على الفيسبوك، تمام، تتشاف، الناس تخش، يبقى في مثلا من المغرب بيخش لك، من الجزائر، من القاهرة، من الجيزة، من اسكندرية، من كده انت عملت ايه؟ دخلت ناس. فلما يبقى في 10 وسطهم بيعملوا الكلام ده،
ملهاش اي داعي ان الساعات بتاعتك تقل، لان في ناس بتعمل كده وهم ما بيجيبوش اصلا مشاهدات نهائي. يعني حضرتك مثلا لو بتنزل فيديو، الفيديو ده لو معلوش مشاهدات نهائي وعملت الحركة دي، طبعا لازم ياخد باله اليوتيوب. فاهمني؟ فهنعمل ايه؟ هننزل الفيديو عادي جدا، جاب مشاهدة 2 3 هيجيب. فلو 3 من وسطهم واحد عمل كده، بالعكس ده يفايرل، ده يظهر، لان هو جاب عدد مشاهدات ساعات عالية. فهو اليوتيوب بيحب ده. طول ما الفيديو بيجيب عدد مشاهدات ساعات عالية، زي ما قلت لك في الاول، اللي هو مثلا انا نزلته على الفيسبوك، فهو دخل بص على الفيديو قفل ومشي، فهنا اليوتيوب بيكتشف ان الفيديو ده غير لائق، مش حلو، الناس مش عايزاه، مش طالباه، فبيقوم عاملوا لك فريز يا باشا، بيجمدوا لك كده وبايه، بيحطوا لك في الباسكت، مش هرشحه لحد تاني خلاص. ممكن الفيديو ده يفوق امتى ويقوم امتى؟ لما يجيب مشاهدات تاني ويبتدي الناس تهتم بيه، يبتدي اليوتيوب يكتشف اصل ده الجوريزم، جهاز كمبيوتر بي سي معتمد على العادة دي، هو مش سيستم متبرمج على كده، فانت مش هتعرف تغلب الالجوريزم ده. عايز تغلبه بقى، اعمل الحركة التانية اللي قلت لك عليها. وسط ال10 تنفار دخل نفر عمل اللي في 25 دي، اللي هو الأربعة. أربعة يعني إيه؟ لو ساعة يعمل لك 4 ساعات، 10 دقايق يعمل لك 40 دقيقة. يعني أنت لو منزل فيديو 12 دقيقة يعمل لك 48 دقيقة. فاهم الاختلاف؟ فلو 10 أشخاص في 48 دقيقة، أوبس، أنت جبت كام ساعة في اليوم حلوين. فاهمني؟ قول لأصحابك ما تتكسفش، ده أكل عيش، ده شغل. الحق قبل ما الموضوع يتطبق، علشان لو بقوا 8000 ولا هتلحق ده ولا هتلحق ده. طيب تمام، اديك قلت على الاتنين، فين التالتة يا باشا؟ التالتة هتقوم عامل كده، انت طبقت الاتنين دول ولقيت الفترة قربت منك وزنقت قوي، خلاص ناقص كام يوم، كام يوم، فاهمني؟ كام يوم، مش ناقص شهر ولا حاجة. هنقوم داخلين كده، نقوم جايبين اليوتيوب من هنا، ده اسم اهو الويب سايت يا جماعة، فوق على اليمين اهو. هنقوم دايسين على علامة اليوتيوب. طيب انا معايا شحن هنا كده بالدولار، يعني انا معايا دولار وكام سنت، انت قفلت ليه؟ دولار وكام سنت، ماشي، 27 سنت هل انت بتشحن بالدولار؟ لا. طب معلش بس اوريكم معلومة، هنا بتنزل اضافة رصيد اهو، عشان تبقى حضرتك عارف المعلومة كويس، ما تقولش ان انا بشحن بالدولار. تمام، اضافة رصيد اهو، هتقوم دايس هنا محفظة إلكترونية. طبعا معظمنا بيتعامل دلوقتي بالمحافظة الإلكترونية، يعني أورنج كاش، فودافون كاش، الكلام ده. دوست عليها يا باشا، هتنزل هتقول له أنا عايز مثلا بالمثال $20، ده مثال. هيقول لك تمن $20 1003 1004 جنيه. طيب أنا عايزهم، طيب لازم يكون معايا على الكاش المبلغ ده معايا. هقوم دايس دفع، تمام، هقوم رايح هنا، هقول له ايه، فودافون كاش اهي قدامها، وات ايفر بقى، حتى لو انت اورنج اي حاجه عادي، هي هنا. هتدوس هنا، بس انا عشان رقمي متسجل لو دوست هنا هيروح لي اس ام اس على التليفون، رساله، هيقول لي ادفع، كانك بتدفع فاتوره غاز، فاتوره كهرباء، اي حاجه. هيجي لي رساله كده على الاورنج او فودافون يقول لي ادفع. ادوس بس ايه، دفع. هيقول لك دخل الباسورد، دخلت الباسورد، شكرا يا باشا، في الثانيه هناك هيتحول، هتلاقي هنا ايه، نزل لك الرصيد على طول. فهمت حاجه كده؟ تمام، على طول بينزل لك الرصيد، ما بيستناش اي وقت خالص. طيب الرصيد ده بيقعد معاك قد ايه؟ بيقعد معاك العمر كله، حتى لو حصل ابديت في البرنامج اي حاجه، الناس دي موثوق فيها جدا جدا جدا. ليه؟ هتعرف دلوقتي، ثواني بس نكمل موضوعنا. يوتيوب اهو، تمام، هتدوس هنا، تقوم رايح هنا، في خدمات كتيرة قوي بقى، بس انا عايزك تركز معايا. يوتيوب ساعات مشاهدة مخصصة، تمام، هتقوم رايح هنا 46 لا 25 اللي تحتها دي، هتقوم دايس عليها. اقرا الاحكام والشروط دي كويس جدا جدا جدا. ليه؟ عشان كل
خدمة هنا ليها أحكام وشروط معينة. طيب أنا ما قريتش الأحكام والشروط وتجاهلت ده، ممكن أعمل حاجة غلط خارج عن الأحكام والشروط اللي هم قايلين عليها، ففلوسي ما ترجعش، وكده هيقول لك لا انت عملت كذا كذا كذا. ليه؟ ان هو بيظهر عنده انت عملت ايه وكل حاجه، وبيجيب لك سكرينات كمان من قناتك ومن ايميلك ومن كل حاجه. فهمتوا ليه الناس دي موثوق فيها؟ لان الناس دي معظم الناس اللي بتبيع ساعات بتعمل كله هنا. تمام. فهنيجي مثلا نقرا اول حاجه كده هام جدا: نسبة النقص بهذه الخدمة تصل إلى 100%. يعني إيه؟ يعني هتنقص، يعني هتنقص. فيرجى عدم رفع أي تذكرة بخصوص هذه الخدمة بخصوص النقص، ويرجى الطلب على مسؤوليتك الشخصية الضمان 30 يوم. طيب معنى الفكرة دي إيه؟ اللي هيحصل هام القناة يجب أن تحتوي على 15 فيديوهات. ماشي. اللي هيحصل إن هما الساعات اللي أنت هتطلبها هتقعد معاك لمدة 30 يوم، بعد ال 30 يوم هتنقص، هتنزل 30%، 100%. سوري، هتنزل ال 100%. طب تمام. يعني انا مطلوب مني ايه؟ عشان كده قلت لك كام يوم. كام يوم ناقص لي؟ مثلا 15 يوم و 20 يوم، 25 يوم والدنيا خلاص. الساعات مثلا عندي 3000 ساعة، مش هلحق اجيب 1000 ساعة كمان، 2000 ونص مش هلحق اجيب 1000 ونص تاني. فتستخدمه كده بقى. طيب هتنقص دي هتأثر على قناتي؟ لا. هيقول لك دلوقتي ايه؟ هام جدا: القناة يجب أن تحتوي على 15 فيديوهات على الأقل، وكلما زادت عدد الفيديوهات كلما كان أفضل. آلية الاستعمال: يمكنك مثلا طلب كمية كبيرة من هذه الخدمة وتفعيل قناتك، وبعد ذلك إذا حصل نقص بالساعات حتى وإن كان 100%، فإن القناة ستبقى مفعلة حسب آخر إحصائية. فهمتوا حاجة؟ هتبقى مفعلة، ما تقلقش. هو الطلب بس ان انت ايه لما بتخش وتعمل الكلام ده. طيب هرمي هنا اللينك بتاع القناة او الفيديوز اللي انا عايز عليه الساعات، وهنا مثلا هروح اقول له يا باشا انا عايز 1000 ساعة. 1000 ساعة ب$25. احنا قلنا هناك ان ال20 ب1000، صح؟ حاجة زي كده. ال20 ب1000 ولا بكام؟ هنشوف دلوقتي حاجة عشان ابقى ده على حسب النهارده، يعني حسب ما حضرتك هتخش. الله اعلم يومها الدولار غلي، الدولار نقص، ممكن تبقى اقل ممكن تبقى اعلى. بس خلي بالك ان احنا كده هنطلب 1000 ساعة. نقوم عاملين كده مثلا ونقول له ايه؟ لو سمحت عايزين اوكي، ادي 2 ادي 5، 25 ب1203 4 1254. ده ال1000 ساعة. فانا ناقص لي 1000 ساعة بالرقم ده. 2000 ساعة زود نفس الرقم، يعني 2500 جنيه ال 2000 ساعة. يعني ب5000 ال 4000 ساعة. ما تجيبش ال 4000 ساعة. انا وريتك طريقة صدقني لو مشيت عليها هتبقى سليمة 200%، 200%، 300%، 1000%، هتبقى سليمة. لكن هنا الويب سايت لما هيبقى ساعاته اكتر من الساعات اللي انت جايبها اليوتيوب ممكن يكتشف ده. فاهم؟ يعني هيكتشفه. لان هنا ده عبارة عن استخدمه كمساعد، ان انا خلاص ناقص لي حاجات قليلة وحرام تعبي ده كله يروح ويضيع على الفاضي، فانا عايز انجز واجيب الساعات واعمل الكلام ده. فهو ده حلك الاخير. كده انت ماشي سليم ناحية الفيسبوك. هو بيحب الكلام ده جدا، ان انت تجيب له ناس من المنصات التانية. دي افادة ليه، حاجة ليه كويسة، بدل ما الناس قاعدة على المنصات التانية تيجي من المنصات دي وتقعد عنده. فانت عملت له ده اللي هو عايزه. فهو مع اقتراحه، مع ان انت جبت له ناس من المنصات، مع ان انت شغلت الضرب في 4 اللي هو 25. بعد كده خلاص بقى احنا قدامنا 5 شهور زي ما قلنا، والشهر السادس بإذنك يا رب الدنيا هتبقى أصعب شوية. فبإذنك يا رب تكونوا حققتوا الساعات وتقدروا تحققوها في أسرع وقت. ده بس اللي هو هلب في الآخر. ناقصني 1000 ساعة، 1000 ونص، 2000. حلو.
طيب حاول على قد ما تقدر ما تطلبش من هنا زيادة عن 1900، يعني حاول تجيب الاتنين 100 سليم، وال 1900 دول هاتهم من هنا. ليه؟ عشان يكون عدد الأكترية عندك في الساعات حقيقي، ناس جاية من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. هنا ممكن شخص واحد تلاقي اللي عمل 1900 ساعة، فدي دربكة على الالجوريزم، فممكن يحولك لمين؟ للشخص اللي هو بيبقى اسمه مسؤول، فالشخص هيبص لا ده طبعا ده ويب سايت ما تقبلش الشانل بتاعته، فبعد التعب ده كله لا ما اقبلش. انا مش بخوفك، انا بنبهك عشان تمشي سليم. انت تعبت وعملت فيديوهات، انا حرام عليا اقول لك حاجه غلط. انت تعبت وعملت فيديوهات واجتهدت، حاول هنا قد ما تقدر الكميه تكون قليله قوي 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 قوي، بس ده بوش كده، زق، دفعه تخليك تفعل. هفعل يعني هفعل، ما انا مش هضيع التعب ده كله، مش هعيد من الاول ولا هستنى ال 8000 ساعه، حرام. فاهمني؟ فلو احتجتوا اي حاجه طبعا انا معاكم على طول في الكومنت، قول لي، وفي طرق تانية. بس انا شايف ان الفيديو طول جدا فمش عايز اطول عليكم اكتر من كده، وبكده نكون خلصنا الفيديو. عايزين اي فيديوهات جديده ما تنسوش تقولوا لنا في الكومنت، واقول لكم سلام.